لا مش تخش، انت جاي منين؟ تخش الاتجاه ازاي؟ طريق الجيش تخش المدينه السكنيه العبور، كمل على طول. انت وصلت فين طيب؟ ما تخشش يا حبيبي جهاز العبور، انت جاي من جوه العبور بعد الصبح. كمل على طول لغايه ما تطلع على طريق الجيش، وبعدين تخش يمين. هيقابلك مصنع حجازي بتاع الثلاجات، مع اخر سور حجازي تعمل يوتيل وترجع بالاتجاه المعاكس. انا قدامك الحجازي على طول، بص قدامك الحجازي مع اخر سوره هتعمل لفه وتيجي الناحيه الثانيه. اكنك نازل على مصر. اول ما يجي قبلك هيقول لك خش على مدخل انشاص، اللي هو طريق الزوام، اللي هو طريق مدار انشاص. عارف انت وعوازه جوه القصه دي، خش في الطريق دوت. اول مسجد يقابلك على ايدك، اول مسجد داخل كده جوه شويه بعد الشجر، وقدامه مصنع حلب جديد اسمه مصنع عثمان. بص حلب قدامه 150 من العربيات. هتلاقي كام جرافه مكتوب عليها جمعيه بوابه رقم 1. خش في بوابه رقم 1 وبعدين تعد 3 بوابات جوه. عصام كده كام يا عصام؟ كام؟ ماشي مع السلامه. كده يبقى 77 كل واحد. دول 77 ولا 177؟ 77 جول. طيب 77 جزء. طب هو بيعد؟ انا عايز اتاكد براحتي. انا بكمل عادي. انت كملت كام جزء كده؟ 80 جزء ماشي. انت عارف الصح، انت كنت خليتهم كلهم قد بعض وقعدتوا رصه. ما تصورليش انا. لا ما صورتكش يا باشا خالص. هو هتصورني. لا جت خطف كده بس ما جاتش. شكلك هتنافسنا يا باشا بالكلمه دي. لا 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 اقسم بالله ابدا. لا لا ده مش فاهمني حبيبي اقسم بالله ده مش مبدئي خالص. انت حبيبي الله يسترها معاك يا باشا، خدامينك. الله يخليك. فرد على طول. يعني امبارح لما سالت سيدي ولادك كام؟